Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. أول حاجة مبروك عليكم النجاح في الباك. إن شاء الله تقدروا تنجحوا حتى في لي كونكور وتقدروا تجيبوا لي زيكول اللي كتمناو. pour les gens اللي ما قدروش أنهم ينجحوا سي با لا فان دو موند، ماشي النقطة وماشي النجاح اللي كتحدد واش راكم كتقراو او با. جو سي كو بارفوا كتوقع شي حاجة اللي ما كنتسناوهاش، بوتيتر داك لو جور وقع لنا شي حاجة، بوتيتر نكونوا في وسط ليكزام ونساو كلشي كنتبلوكاو، سي نورمال. دونك النجاح اولا النقطة ماشي هي اللي كتحدد شكون نتوما. ما تحبسوش وما تقولوش زعما صافي ما يمكنليش، صافي ضاع لي كلشي ايتو. ما فريمون مازال عندكم الوقت، نيزيتي با تعاودوا. pour les gens اللي نجحوا كما قلت لكم مبروك عليكم pour une deuxième fois. كنتمنى تنجحوا في الكونكور، دونك j'attends de vous un peu plus d'efforts بحال اللي درتو في الباك ولا بلوس كاع، puisque la durée ديال لي كونكور c'est assez courte. دونك foncez، ما بقى لكم والو. اليوم لي 19 جويي، ما بقى والو على لو 1 اوت. فريمون نقولوا ندير اكثر ما في جهدي جوست بور هاد لا بيريود باش نقدر نحقق الحلم ديالي ونعيش مرتاح durant toutes les années ديال حياتكم اللي جايه. فوالا هادشي كان اونتر بارونتيز. دابا نمشيو لا بريباراسيون ديال الكونكور، نمشيو للمعقول كيف ما كنقولوا. دونك اون باس لي كيسيون. عندنا لا بروميير كيسيون، عندنا lequel des dessins des coupes ci-dessous correspond à l'axe de coupe AA. دونك هي هادي لا كوب، عندنا لا كوب AA وعندنا بليزيور شوا. دونك ديجا كيف ما شرحت لكم في الكور بلي لا كوب هي ملي كنوقف كنقطع واحد لا ميزون. هنايا في البلان قطعناها هكذا، وكنوقف وكنخلي العين ديالي بيربونديكولير مع لا فلاش اللي عطاونا في لا كوب. داكشي اللي كنشوفو هو لا كوب. سينو كاينه اون اوت ميثود، سي كو كنستعملو لا بروجيكسيون. بون ان اركيتكتور كنديرو لا كوب ديال شي حاجه نو رياليزي، مازال ما طبقناهاش في الارض ديال الواقع. دونك هادشي كامل كنديروه في لي بلان. كيفاش نقدر ندير لا كوب؟ كنديروها بار بروجيكسيون بيربونديكولير. دونك كيفاش غادي نقدر ندير هاد لا بروجيكسيون بيربونديكولير؟ هنايا باغ اكزومبل عندي هاد لو بلان ديالي اللي عندنا في الكونكور. دونك توجور اول حاجه هنايا في الكونكور كانوا عاطينا لو بلان هكذا ياك، دونك لي فلاش كاينين لتحت. باغ كونطخ حنا ديما خاص يكون عندنا ملي نحطو البلان ديالنا خاص يكون عندنا لي فلاش كيشوفوا الفوق. كوم سا ملي كنكون كندير لا بروجيكسيون ديالي كنديرها في لا بارتي ديال الباتيمون اللي طالبين مني. دونك عندي فحال هكذا. اول حاجه كيبان لي هاد لا بارتي اللي صغيره هنايا عندنا في الكونكور، شفتو هادي بارتو. دونك هاديك لا بارتي اللي صغيره اول حاجه كتبان لي انها كاينه في اليمين ديالي. دونك غنخدم باغ اليميناسيون. هادي سي فري كاينه في اليمين ديالي، سي جوست هادي. دونك جي ليمين دي ما كايناش بويسكو عندي في اليسار كما قلت لكم هنا. ابري منين درنا شفنا في لاكوب بطريقه صحيحه وفي لا بارتي اللي طالبين منا، دونك خاص هاد لا بارتي صغيره تجي عندنا في اليمين ديالنا. دي ما يمكن لهاش تكون باسكو جات في اليسار. دونك جاي اليمين هادي بقات لي ا، بقات لي بي، بقات لي سي. واخا اول حاجه غادي نشوف هنا كيبان لي كاينين دو فونيتر، هنايا كاينه اون سول. دونك اول حاجه غادي ندير غادي نخدم باغ اليميناسيون اونتر هاد لي 3. غادي نشوف واش عندي دو ديال لي فونيتر في هاد لا بارتي ولا كون سول. ها هي لا كوب كنشوف هكذا في هاد لا بارتي، ما غاداش نشوف هنا بويسكو لي فلاش كيشوفوا الفوق. دونك الا شفت هنايا كيبان لي ها هي لا فونيتر ديالي. انا باش عرفتها فونيتر باسكو الى عقلتو في الجروب كنا خدمنا دي زيكزارسيس في لا جيومتري، و باغمي دوك لي زيكزارسيس اللي عطيتكم قلت لكم الا كانت اون بارتي اللي بوشي ولا رومبلي ولا فيها دي زاشور. لي زاشور كيف ما قلت لكم هما سو واحد لي موتيف اللي كنديرو سوا كنلونوه جينيرالمون كنستعملو لو نوار. Comme on peut avoir des hachures avec des motifs, peut-être des traits, un autre motif en général. Donc انا كيفاش عرفت هذه هي لا فenêtre؟ دونك هادو سون بوشي عندهم دي زاشور. دونك ça c'est le mur. هنايا كيبان لي هادو اللي en blanc c'est du vide. دونك هنا عندي l'extérieur وهنا عندي خاوي. دونك en blanc c'est خاوي. دونك لا lumière غتدخل لي من هنا.
Donc ça c'est une fenêtre. Et par conséquent عندي qu'une seule fenêtre. Donc كنخدم par élimination. déjà قلنا غنحيدوها parce que جات هاد la partie صغيرة في اليسر. A فيها deux fenêtres, donc j'élimine A بقات لي B بقات لي C. Donc شنو la différence ما بين B و C, c'est que عندي une autre fenêtre في هاد la partie. هادي non و هادي فيها. كاينة une autre différence, après je vous le dis. Donc voilà, هادي هي la partie الصغيرة. Donc ملي كنشوف هاد la partie الصغيرة كيبان لي واحد الفيد هنايا. Donc faites attention, faites attention, faites attention. بحال ديما je le répète 3 fois. Donc هنايا في هاد la partie عندي واحد la partie اللي percée. شفتوها هنا عندنا خاوي, عندنا un vide. Mais واش هادي c'est une fenêtre. Donc posez la question على راسكم وقولوا واش هادي c'est une fenêtre. اول حاجه باش غنعرفوا واش fenêtre ولا لا, supposons que هي راه c'est une fenêtre. واخا الضو منين غيجيني فوالا هادي هي لا فينيتر, هادشي كاملو سي بوشي ياك, سي د لا ماتيير. منين ادخل لي لا لوميير ما كاينش. مي هنايا لا كوب ما دازش من هاد لا بارتي, كيفاش غادي تبان لي هاد لا فينيتر؟ باغ كونطخ هاد لا بارتي اللي عندنا هنايا في اليمين ديالنا غنديروا لها لا بروجيكسيون كوم اون فاساد. اتوندي نرجع معكم هنايا. هاو جي ديجا بريباري هاد لي دو باش نعرفوا ياك. كيف ما قلت لكم في لي زيكزارسيس اللي كنا كنخدموا في الجروب, قلت لكم باللي التري ديال لا كوب كيكون دايز بارفوا جوست من واحد لا بارتي في لا ميزون اي لوطخ ما قايسهاش كنشوفوا فيها. دونك داك لا بارتي اللي ما قاسهاش لو تري ديال لا كوب بيان ايفيدامون غنديروا لها لا بروجيكسيون كوم اون فاساد. غنديروا لها لا بروجيكسيون كوم اون فاساد, سيتادير غنديروا لا بروجيكسيون غير ديال لا بارتي د ليكستيريور, ما غاديش نقلبوا على لانتيريور. دونك ملي غندير لا بروجيكسيون ديالي هادي غادا تكون عندي ياك, هاد لا بارتي هي هادي, هي هاد القوس اللي عندنا ولا هاد لارك اللي عندنا. مي لا فينيتر واش انا كنشوفها؟ دونك تخيلوها كوم اون فاساد في هاد لا بارتي. بيان سور ملي كنشوف هنايا ما كيبانش لي هاد لا فينيتر, هادي راه لداخل هنايا ما كيبانش لي. دونك هاد لا فينيتر ما غاديش تكون عندي بحال هكذا. دونك اون اوت شوز اللي بغيت نقول لكم على هاد الكونكور, بون ديجا فهمنا كو ما خصش تكون عندنا لا فينيتر, وخاص هادي تكون عندنا في اليمين اليمينا ا اليمينا دي و سي بيان ايفيدامون. باغ كونطخ بي ما لاحظتوش ان كاين واحد لا ديفيرونس هنا؟ شوفوا كلشي عنده هاد لا بارتي بلوز ايبيس كو هادي, شفتوا هادي مازال صغيره, و سي لا ميم شوز اللي عندنا نيت في البلان. دونك هنايا راه خصها تكون بلو ايبيس كو هاد لا بارتي. شفتوا هنايا عندنا صغيره, باغ كونطخ هنا خصها تكون عندنا واحد لا ديستانس بلو غروند كو هاد شويه اللي عاطينا. اونيتمون جو سي با واش هما قصدوا انهم ينقصوا من هاد ليبيسور ديال هاد لا بارتي اولا جوست سي اون فوت ديال الكونكور. سينو الا كانت اون فوت دونك لي بروف غيكونوا لاحظوها وقالوها للناس ولا لي باشوني اللي كيدوزو, سينو حنا ما يمكنناش نعرفوا. دو فاصون انا بغيت نقولها لكم باش تردوا البال. باغ كونطخ كون عطاونا هنايا هادي فحال هادي, الا عطاونا بي وعطاونا اون اوتر كوب وكانت فيها هاد لا بارتي بلوز ايبيس بحال هادو, كنهضر على هاد لا بارتي, بيان ايفيدامون غناخدو هاديك لا كوب اللي فيها هادي وما ناخدوش اللي فيها هاد ليبيسور بلوس وما غناخدوش هادي. مي pour l'instant on va supposer que هما كانت une faute في الكونكور وغادي ناخدو la partie B. donc إلا كانت une faute كيف ما قلت لكم la bonne réponse غادي تكون هي B. إلا كانوا كيقصدوا بها هكذا donc راه aucune réponse n'est juste. donc حنا on suppose que faute d'inattention غادي ناخدو la bonne réponse هي B. voilà, donc la bonne réponse هي B كيف ما ديجا شرحنا علاش. Donc on passe à la deuxième question. Si on considère que l'énergie nécessaire à chauffer un logement l'hiver est proportionnelle à la surface de son enveloppe en contact avec l'extérieur, laquelle de ces dispositions de ces 8 cubes est la plus économe en énergie? Donc في la deuxième question غنشرحها لكم brièvement شنو خصنا نفهمو. غادي نفهمو بلي قد ما تزادت la surface en contact avec l'extérieur قد ما l'énergie كتزاد, وقد ما نقصت لا سورفاس لي اون كونتاكت افيك ليكستيريور قد ما نقصت قد ما كتنقص لينيرجي. دونك
بلس بلس موان موان. دونك اول حاجه غنشرح لكم هاد لابارتي. الا خدينا باغ اكزومبل واحد لا ميزون انديفيدويل سور دو نيفو ار بلس 1، شفتو هادي غناخدوها كوم ريفيرونس. دونك الا خدينا هاد لا ميزون مي ما بقيناش خلينا ليطاج، خليناها عندنا دو ديال لي ريد شوسي، دونك هاد لا ديسبوزيسيون elle va consommer 2% plus que هاد لا بارتي que هاد لا ديسبوزيسيون اللي عندنا هنايا. هادي غادا تكونسومي لينا 2% كتر من هاد لا ديسبوزيسيون اللي عندنا هنايا. باغ كونطخ الا خدينا واحد لي ميزون كي سون ميتويان، لي ميزون ميتويان هما اللي كيكونوا عندنا الجيران. اون ميزون ميتويان هي اللي كيكون الحيط ديالها لاصق على الحيط ديال الجار. دونك الا خدينا بحال هكذا مي باغ اكزومبل هاد لا ميزون هادي ميتويان سور ان سول كوتي، يعني عندها غير حيط واحد اللي ميتويان، غير حيط واحد اللي لاصق على الجيران. دونك هادي elle va consommer moins 19% que هاد لا ريفيرونس اللي خدينا هنايا اللي هي ميزون individuelle sur deux niveaux, le rez-de-chaussée au premier étage. وعندنا le troisième cas, il y a واحد la maison mitoyenne sur deux côtés. Donc une maison mitoyenne sur deux côtés va consommer moins 57% que la référence اللي خدينا. Donc conclusion, les maisons اللي كيكونوا mitoyennes sur deux côtés qui consomment moins que les autres. Donc إلا رجعنا l'exercice ديالنا، أول حاجة غادي يبان لي A و F و E كلهم عندنا sur un seul niveau اللي هو le rez-de-chaussée. Donc كيبقى لي نعرف la disposition qui va consommer moins d'énergie. أول حاجة كتبان لي F كما كاينش maison mitoyenne، donc هادي أكثر وحدة غادي تكونسومي لنا l'énergie. هاد donc j'élimine F، غادي نرجع ل E، و في E كيبان لي que chaque maison est mitoyenne sur un seul côté. هادي لاصقة مع هادي donc حيط واحد اللي عندنا مع الجار. donc نرجعو ل A، كيبان لي بلي A par exemple هاد la maison elle est mitoyenne sur un seul côté. Pareil pour هاد la maison. Par contre هادي elle est mitoyenne sur les trois côtés. Pareil pour هاد la maison. هادو mitoyenne sur deux côtés. Donc إلا كنا غنختارو ما بين A و E bien évidemment غادي ناخدو A. Donc j'élimine F, j'élimine E. Donc بقات لي A B C D. Donc ناخدو C. C عندنا la disposition ديال كل maison فوق maison. Donc كيبان لي chaque maison عندها 4 façades non mitoyennes. Donc les façades ديالها كاملين عندهم contact avec l'extérieur. Donc حتى هادي غادي ناليمينيها، بقات لي B وبقات لي D. Donc في B كيبان لي que chaque maison elle est mitoyenne sur deux côtés. ياك كل maison عندها جوج الحيوط اللي ملاصقين مع الجار ديالها. Par contre D كيبان لي que chaque maison elle est mitoyenne sur un seul côté. Donc إلا غنختار ما بين B و D bien évidemment غادي نختار D. إلا رجعنا لهنا قلنا بلي la maison mitoyenne sur deux côtés elle consomme moins 50% d'énergie. Pareil pour B, chaque maison est mitoyenne sur deux côtés. Donc la bonne réponse c'est B. Donc on passe à la troisième question. Donc في هاد la question on a le volume SABCD, c'est une pyramide هي هادي. Donc قالوا لينا إلا كانت عندنا SI تقال SB تقال SC تقال SD. Donc قالوا لنا بلي les arêtes ديال la pyramide عندهم la même mesure. وقالوا لينا CD في هادو السنتيمتر هي هادي CD، وعندنا BC تقال 9 سنتيمتر. donc BC هي هادي. donc c'est une pyramide à base rectangulaire. وسولونا على HD. HD هي la moitié ديال BD. donc هنا غادي نستعملو لو تيرام ديال بيثاغور. donc غادي نخدمو في هاد لو تريانغل BCD. donc عندنا HD كتساوي la moitié ديال BD. اول حاجه خصنا نقلبوا على لا ميزور ديال بي دي بويسكو هنايا في ليكزارسيس ما عطاوناش لا ميزور ديال بي دي. دونك باش نقدروا نجبدوا بي دي غادي نستعملوا لو تيرام ديال بيثاغور. دونك في هاد لو تريانغل عندنا بي دي او كاري كتساوي لينا بي سي او كاري بلس سي دي او كاري. دونك هادي جبدناها من هاد لو تريانغل. دونك بي دي غتكون عندي هي لا راسين ديال بي سي او كاري بلس سي دي او كاري. دونك كتبقى لنا لابليكاسيون نيميريك. عندنا BC au carré عطاوها لينا في l'exercice هي 9 و CD هي 12. donc par application numérique غادي تعطينا هي 15. ما توقفوش هنايا، يلا لقينا BD وهما سولونا على HD و HD كتساوي 1 دومي ديال BD.
دونك الا خدينا 15 وقسمناها sur 2 ولا ضربناها في 1 demi غادي تعطينا 7.5 سنتيمتر. نرجع للإكزارسيس. غادي تلقاو 7.5 غتجيو ديريكتومون غادي ديروا لي بي. برافو. 7.5 لقيتوها صحيحه، ولكن هنايا شوفوا لي زونيتي، هنا عندكم المتر وهنا عندكم سنتيمتر، وملي كنتو كتحسبوا راه لونيتي خرجت لكم بالسنتيمتر. ها هي درت لكم عليها خط ودرتها لكم اون روج. فات اتونسيون لي زونيتي، هنايا راه كلشي عطاوه لكم بالمتر. لقيتو 7.5 وي سي جوست، ولكن واش متر ولا سنتيمتر؟ راه سي en centimètres. Donc راه aucune réponse n'est juste. Donc on passe la quatrième question. D est une droite parallèle au plan P. Donc D est parallèle à une seule droite de P. D est parallèle à toutes les droites de P. D est séquente au plan P. D est orthogonale à une droite de P. أول حاجة c'est que إلا كانت عندنا واحد la droite parallèle au plan P واش غادي تكون séquente مع le plan P؟ non jamais، حيت parallèle jamais غادي يتلاقاو. donc j'élimine C، غادي ندوز ل T. D est orthogonale à une droite de P. راه c'est la même chose que une droite séquente، sauf que هاد المرة orthogonale cas particulier. mais de toute façon راه c'est pas إلا ما كانش séquente راه ما غتكونش orthogonale. donc ما يمكنلهاش تكون orthogonale ni séquente. donc j'élimine C ou j'élimine D. بقات لي A بقات لي B. واخا D est parallèle à une seule droite de P. normalement خاص يكون عندي D est parallèle au moins à une droite de P. au moins ما كاينش une seule، خاص يكون عندنا au moins لواحد لا droite، يعني المينيموم خاصها تكون لينا parallèle لواحد لا droite من P. نرجعوا ل D est parallèle à toutes les droites de P. non ما يمكنش يكون عندنا parallèle toutes les droites parce qu'un plan ما كيكونش فيه un seul type ديال les droites. d'ailleurs راه كيكون عندنا plusieurs droites qui sont séquentes في un seul plan. qu'est-ce que je veux dire? attendez. par exemple هنا في هاد le plan عندنا la droite D et D'. هادو ce sont deux droites qui sont séquentes. إلا كانت عندي واحد la droite par exemple delta parallèle على D، واش غتكون parallèle حتى مع D'؟ non impossible. donc ما يمكنش تكون parallèle à toutes les droites ديال le plan parce qu'un plan ne contient pas غير واحد le genre واحد ديال les droites. وهذا c'est un contre-exemple. عندنا D عندنا D'، déjà عندنا هذه c'est une droite qui appartient au plan، هذه c'est une droite، هذه donc j'élimine بعدا B. donc حيدنا B حيدنا C حيدنا D، بقات لي A. donc normalement خاص يكون عندنا D est parallèle au moins à une seule droite de P. خاص يزيدو ديك au moins. déjà il جيتو هنا وشفتو si une droite D est parallèle à une droite D' de plan، يعني D parallèle D' de plan، ما قالوش une seule droite. نعاودو نشوفو هنا قالوا لينا une droite est parallèle à un plan si elle est parallèle à une droite contenue dans le plan. donc la même chose اللي خدنا. donc une fois تكون عندنا D parallèle D'، وهاد D' خصو bien sûr يكون في le plan. donc راه هاد la droite راه parallèle au plan. donc إلا رجعنا للكونكور غادي نلقاو D est parallèle à une seule droite de P. donc ما يمكنلهاش تكون parallèle à une seule droite. أنا je vois que خصهم يزيدو parallèle au moins à une seule droite. خاص هنا تزاد لينا ديك au moins باش نقدروا نقولوا عليها راه صحيحه. par contre كون كانت لا كيسيون هي إلا بغيت نقول بحال هكا سولونا إلا بغيت نقول par exemple D راها parallèle le plan P وعطاونا هاد لي شوا كانت غتكون صحيحه باسكو ديك الساعات كيقلبوا على الكونديسيون. donc il suffit juste que D تكون parallèle à une seule droite de P. mais d'abord ils ont confirmé que داك D راها parallèle au P. sinon إلا كانت عندكم une autre vision n'hésitez pas ترسلوها لي on discute. donc voilà في هاد لا فيديو غادي نحبس في هاد لا 4e question. mais avant ما نساليو لا فيديو بغيت نجاوب على واحد الكومونتير جاني من عند اون امي ديالكم قالت لي s'il vous plaît ما فهمتش شنو هي les droites sans quelconque. d'accord je comprends اللي سولتني هاد لا question. d'ailleurs je pense واش y avait une autre personne اللي سولتني هاد لا question وجاوبتها. sinon انا نقول لك كيفاش فكرتي. اول حاجه غادي تكوني قلتي الا ما كانوش parallèle
ni perpendiculaire donc bien évidemment غيكونوا 50. je pense que غتاخدي واحد الورقه غتبقاي ترسمي بزاف لي تري غادي ترسمي دو باراليل غتحاولي ترسمي دو بيربونديكولار وغتحاولي ترسمي واحد لي دو دروات ولا دو تري اللي كتحاولي تلقاي شي حاجه كالكونك باغ كونطخ ما غاديش تلقاي غادي تلقايهم توجور كيتلاقاو ليك فواحد النقطه دونك غادي تقولي ما يمكنش يكون عندنا دي دروات كالكونك نو سي فو باسكو كتفكروا اون 2 دي كتفكروا غير في الورقه دونك ما كتفكروش اون 3 دي شنو بغيت نقصد كتفكروا اون 2 دي باغ اكزومبل نتوما كيف ما قلت لكم كتفكروا في الورقه سواء غنرسم باراليل سواء بيربونديكولار الا ما كانوش هاد لي دو بيان ايفيدامون غيكونوا 50 دونك جو فو دون ان كونتر اكزومبل تقدروا تاخذوا شي حاجه تمثلوا بها اون دروات تحطوها في الارض اولا تاخذوا ورقه ورسموا فيها دروات وحطوها في الارض وخذوا ورقه واحده اخرى ورسموا فيها اون اوتر دروات وهزوها بيدكم وبعدوها على داك لا دروات دونك في اون 3 دي واش هما 150 نو ما غاديش يتلاقاو باسكو هذيك في الارض هذيك كاينه في لو بلان ديال الارض وهذيك باردون كيف ما قلت لكم ما غاديش يتلاقاو باسكو هذيك كاينه في الارض وهذيك لا دروات الاخرى اللي درتيها في لا دوزيام فوي كانت عندك في يدك دونك كاينه في ان دوزيام بلان ماشي لو بلان ماشي لو ميم بلان اللي عندنا في الارض دونك جامي داك لا دروات اللي انت هزيتيها في يدك غتلاقى مع ديك لا دروات اللي عندك في الارض ما عرفتش واش فهمتيني ولا لا باغ كونطخ الا رسمتي في ورقه واحده ان سول بلان دونك راه غيكونوا 50 مي بويسكو هذيك كاينه في الارض وهذيك بعيده هزيتيها بيدك عليتيها عليها ما غاديش يتلاقاو دونك خصكم بارفوا تريفليشيو اون 3 دي باسكو ما كاينش جوست لا 2 دي اللي على الورقه بون جو بونس كو دابا غتكونوا فهمتوا علاش كنقولوا دي دروات سان كالكونك فوالا وصلنا لا فان ديال لا فيديو الا كانت عندكم اي كيسيون نيزيتي با ترسلوها لي سوا بريفي سوا باغ جروب soit par commentaire. Je pense que assez sympa تخليوها لي par commentaire. Comme ça à chaque vidéo نحاول ندير في la fin une réponse على un commentaire اللي حطيتولي. Comme ça كلشي يستافد. Voilà, bon courage.